دونك كما قلنا لا نوفيل باز اس ام اللي هي ادابتي لهاد لي كوك هكذا اللي ديفينينا هي اس ام، وقلنا اس هي 0 0 ولا 1 1 ولا 1 0 ولا 1 ناقص 1. on peut vérifier aisément que cette base est autonomée complète. يعني قلت لكم ديروا الريلاسيون ديال لورتوغوناليزاسيون تلاحظوا بان لي فيكتور chaque vecteur perpendiculaire لصاحبتها و bien sûr تكون orthonormée. À partir de relations, on peut d'ailleurs exprimer les vecteurs d'ancienne base, les M1 M2 en fonction de SM. Donc, on les démontrer. Là, on a démontré l'axe, démontré SM en fonction de M1 M2. Bien sûr, on peut تحسبوا M1 M2 en fonction de SM. كدير تحسبها bien sûr غدير يا اما الزائد ولا الناقص وتلعب بلي فيكتور. بينا بان مثلا 1 1 0 1 ناقص 1 0 0. هادي قلنا هي موان موان، هادي قلنا هي بلس بلس، هادي قلنا هي 1 سور سين 2. دونك هادي غير تقلبهم، يعني بلس بلس هي 1 1 موان موان هي موان، وهنايا وهذا تحاول تلعب بهم. قلنا هادي هي بلس موان زائد موان بلس، وهادي هي 1 سور سين 2 بلس. دونك هادو هما لي كيسيون اللي كيتحطوا لعب لي، هادو ما كاينش زعما، هادو راه بحال التمرين ولا بحال البروبليم هنا. دونك الا درت 1 0 زائد 0 0 شنو تعطيني؟ تختزل لك هادي مع هادي تبقى لك بلس موان 2 راسين 2 بلس موان. دونك شنو هي بلس موان؟ هي 1 سور راسين 2 1 0 زائد 0 0. نفس القضيه يمكن لكم ديروا موان بلس، يعني تشد هذه ودير لها الناقص مع هذه باش تعطيك موان بلس. اوكي، يعني هي هذه اللي عندك هنا و بلس موان هي هذه. دونك كوم كونكلوزيون، lorsqu'on compose de spin يعني S1 est égal à S2 est égal à 1 demi, les valeurs propres S et S1 sont telles que S est égal à S plus 1 ولا S1 plus S2 اللي هي 1، يعني S grand S يا اما تكون كتساوي 1 يا اما تكون كتساوي 0. les valeurs propres MH bar sont telles que M قلنا كنعرفوا بأن M إلا كانت S grand S est égal à 1 دونك M عندها 3 ديال تكون محصورة بين ناقص S و S، يعني محصورة بين ناقص 1 و 1. وإلا كانت S est égal à 0 يعني M تكون كتساوي 100% 0. À chaque valeur de S est associée une famille de 2S plus 1 vecteurs. يعني chaque valeur de S إلا كانت S est égal à 1 شحال تكون عندي من فيكتور؟ غتكون عندي 2 في 1 زائد 1، يعني 3 ديال لي فيكتور هما هادو اللي لقينا. علاش؟ حيت قلنا M غتكون هذيك الساعه كتفاري ما بين ناقص 1 والواحد، يعني ناقص 1 والزيرو والواحد، يعني درتي الكومبينيزون اس ام تلقى 3 ديال لي فيكتور. دونك هذه علاقه. ولا كانت اس تيكال 0 بيان سور 2 في اس زائد 1 هي 1، دونك يكون عندك فيكتور وحده. اوكي، هادشي اللي قلنا. Donc les trois vecteurs d'état les هما 1 1 1 0 1 moins 1 correspond à S est égal à 1 et M محصورة ما بين ناقص 1 و 1 constituent les trois composants de ce qu'on appelle donc هذا كنسميه un triplet. اوكي، و 0 0 puisque كاين غير ايطا وحده غادي نسميها un singulier. اوكي، دونك هذا غير بالنسبه هذا غير دي نوتاسيون سبيسيال بالنسبه الى درتي لاديسيون ديال جوج ديال لي سبين. بيان سور pour S est égal à 1 قلنا شحال عندي فيكتور؟ عندي 3 ديال لي فيكتور غادي نسميها un triplet. وبالنسبه ل S est égal à 0 عندي un seul vecteur اللي هي 0 0 غادي نسميها un singulier. On remarque que les trois composantes du triplet sont symétriques par rapport à l'échange de deux spins. Par contre, l'état singulier est antisymétrique par rapport à cet échange. Donc, on va نقصدو نبداو ب S 1 1 يعني S est égal à 1. هنا قلنا بلوس ديال سبين 1، هنا غير فرقتهم باش نقول لكم شنو كيقصدوا هنا. الا بدلتي ليطا ديال السبين، يعني فعاود ما تبدا تاخذ ليطا ديال هذا وتحطو في هذا، شنو تولي لك؟ غتبقى لك ديما بلوس بلوس. اوكي، يعني غتبقى ديما في 1 1. دابا فهمتوني شنو درت انا؟ شديت ليطا ديال هاد السبين وعوضتو في ليطا ديال هاد السبين، وليطا ديال هذا عوضتو هنايا. دونك الا حطيتي البلوس هنا غادي يكون هذا بلوس، دونك كتبقى في نفس ليطا، دونك كتبقى ديما في واحد في واحد. دونك هذه كنسميها سيميتريك، يعني ما تبدلش. الا درتي لي شونج ديال ليطا ديال السبين ما كيتبدل والو. باش نشرح لكم نشوفوا ليطا الثانيه هي اللي تفهموها.
نمشيو خليو هادي، نمشيو ل 0 0 0 0 1 sur racine 2. قلنا هنا عندي بلس موان وهنا عندي موان بلس. دونك حتى هنا نفس القضيه، غادي نشد ليطا ديال السبين جوج غادي نعوضها في سبين واحد. اوكي دونك ليطا ديال السبين واحد جوج غنحطها في دونك شنو هي ليطا ديال السبين هنايا جوج؟ هي الموان غادي نعوضها في البلوس، والليطا ديال هذا غادي نعوضها هنا. دونك شنو تولي لي هاد الفيكتور هادي؟ تولي لي موان بلس. هنا الناقص ديال القاعده، وهنا عاوتاني ندير نفس القضيه، ليطا ديال هذا غادي نحطها هنا والليطا ديال هذا نحطو هنا. شنو تجيني هنا؟ تجيني بلس موان، وهنا تجيني 1 سور راسين 2. وغادي نسولو راسي واش هادشي واش هو 0 0 ولا ناقص 0 0. نورمالمون هادي راه هي ناقص 0 0. دونك شنو كتلاحظ؟ فاش بدلت ليطا ديال سبين 1 مع ليطا ديال سبين 2 لقيت ناقص 0. دونك هادي عليها كنسميها اونتي سيميتريك. Donc l'état singulier il est antisymétrique alors que l'état triplé sont symétriques. L'état triplé خديتي 1 0 1 0 قلنا فيها البلس موان زائد موان بلس. دونك إلا درتي نفس القضية حطيتي ليطا ديال هذا هنايا وهذا هنايا طيح في موان بلس موان بلس هنايا وهنا واحد الموان. اوكي 1 سور راسين 2 تبقى. وشنو كتلاحظ؟ هذه راه هي النيت، هذه راه كتبقاني ديما واحد زيرو، يعني ما تبدلاتش ليطا. الوغ كو هنايا فاش درت ليشونج من 0 0 ولات لي ناقص 0. دونك هذه كنسميها ان ايطا اونتي سيميتريك. دونك الدراري نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. دونك الا عجبكم الفيديو خليو شي جيم ولا شي لعيبه. دونك نتلاقاو في شي حاجه واحده اخرى. تاو اللي بغى الكور ما ينساش يخليه لنا في يطلبوا في لاباج بينسايز، غادي يوصل لهم تقريبا التديات ديال الفيزيك ستاتستيك، يعني ديال اس 5 كامله. دونك ما عليك تخلي ميساج ولا يوصلك اوتوماتيكمون داكشي.